السلام عليكم شباب. تاخذون شمندر نفس هذه وتقصونها بالنص وتحطونها في العصاره مالت الجزر او مالت هذا عصاره الجزر اللي تبرش الجزر بروح وتطلع العصير. فاخذوا الماي من هذه 3 أو 4 انزين، وبعدين حطوه في المقله خلوه يطبخ. تجيبون عسل طبيعي وتحمسونه معاه لين يتكرمل يصير نفس هاللون هذا. روعه جدا حق الكحه وروعه جدا حق البلغم. يعني ما يطول. الصبح تاخذ الصبح تاخذ الظهر بالليل، يوم ثاني انت الحمد لله ما فيك الا العافيه. ومجرب يا شباب. وعسى الله ان شاء الله يشفي الجميع من جميع الامراض. بارك الله فيك.